اخوان الصباح في عرعر. السلام عليكم. الساعة 9:52 مدينة عرعر، 28/7/1442 للهجرة. الغبار قوي، رياح قوية. هذه يا ساتر الدنيا انعدمت. انا بشوف الرايه شفتها في حياتي. ما شاء الله. كم سنه كابتن طيران؟ اخر مره شفت حاجه كانت شبه كده 1982. انت كم سنه طيران؟ من سنه 79. يا ساتر اول مره اشوف حاجه زي كده. الان الرايه معدومه الرايه. تتصور كمان.